حسناء الموسيقى الأندلسية وجوهرة الأغنية الجزائرية، هي العازفة، هي المغنية، هي الراقية بصوتها الدافئ، ستأخذنا في رحلة فنية مليئة بالإبداع والجمال. من غيرها؟ منال غربي. نقدروا نتكلموا على على قرون وقرون اللي هذه الموسيقى كانت يعني يعلموها من الفم الى الاذن عن طريق السمع اكيد، عن طريق كل جمعيات الموسيقى الاندلسيه والفرق الموسيقيه. والشيء الجميل في الجزائر انه ربما معاهد الموسيقى ما تصيبش بزاف ولي كونسيرفاتوار ما تصيبش بزاف، لكن جمعيات الموسيقى الاندلسيه عن جد تصيبهم في كل التراب الوطني. يعني حتى في المدن اللي ربما ماشي معروفه يعني بادائها للموسيقى الاندلسيه راك حتصيب جمعيات الموسيقى الاندلسيه، وتدرس كذلك في ديار الشباب في مختلف المناطق، وهذا فخر لانه بهذا اللي نشوفوا يعني الرابط القوي بين الموسيقى الاندلسيه وكذلك الشباب. حتى ولو هذه الموسيقى يعني موسيقى سي اون ميوزيك سافونت، على بالك سي اون ميوزيك سافونت يعني اكزاكتومون. وهذه الموسيقى يعني ما راهيش موسيقى شبابيه، لكن نشوفوا الاهتمام اللي يعطيه الشباب لهذه الموسيقى، وهذا اللي خلى الموسيقى تاعنا تقعد محفوظه حتى ولو راح نصف الموروث الثقافي، فقدنا العديد من النوبات. لكن اليوم الحمد لله كاين بوابه يعني الثقافه الجزائريه اللي نصيبوها اونلاين، وين تدخل وتصيب المقاطع مسجله ومدونه بالنصوص وكذلك السمع، سواء مدرسه المالوف سواء مدرسه صنع الجزائر، والله يبارك من كبار شيوخنا اللي نترحموا.